اهلا بيكم في اكسل فور everyone. النهاردة هتكلم معاكم على ازاي نشتغل مع تواريخ في اكسل. معظمنا او ناس كتير جدا مننا بيشتغلوا كل يوم مع تواريخ على اكسل، ولو عرفت الفورمولاز والفانكشنز اللي هنتكلم عليها النهاردة ده هيوفر لك وقت كبير جدا وهيسهل لك حاجات كتير جدا. تعالوا نبتدي ونشوف ايه اهم الفانكشنز اللي موجودة في التعامل مع التواريخ. هنبتدي باول واحدة، بروح على الفورمولا بار واكتب له today وافتح براكت واقفل براكت تاني، مش بكتب اي حاجة في النص، وادوس انتر. كتب لي 13 سبتمبر 2017. وفي حاجة برضو عايزكم تاخدوا بالكم منها، هي ان انا عامل السيتنجز بتاعت الكمبيوتر بتاعي ان هي تقرأ الشهر الاول وبعدين اليوم وبعدين السنة. لو انت عايز تشوف السيتنجز بتاعت الكمبيوتر بتاعتك او عايز تغيرها، بتروح في الكنترول بانل، بتروح لريجن اند لانجويج وبتختار وبتشوفها من هنا الشورت ديت واللونج ديت بيجيبهولك ازاي. فانا كاتب لي month day year. انت تقدر تختار اي شكل انت عايزه، لو عايز اليوم الاول وبعدين الشهر ممكن تختار اخر اوبشن ده. فهنرجع تاني للتاريخ بتاعنا. انا دلوقتي بقى عندي تاريخ اقدر اعمل عليه كل الحسابات وكل الفانكشنز اللي انا عايزها. لو انا عايز اعرف مثلا اليوم بتاع التاريخ ده، بكتب day وافتح براكت وبختار التاريخ، فقال لي ان ده يوم 13. طب لو عايز الشهر بكتب month، والسنة بكتب year. طيب، وطبعا في حاجة مهمة جدا لازم نعرفها، ان اكسل بيشتغل مع ارقام وتكست بس، مبيشتغلش مع حاجة تانية. هو بيفهم ارقام وبيفهم تكست. طب لو انا عايز احول رقم لتكست، يعني ايه احول رقم لتكست؟ لو انا عايز اعرف التاريخ بتاعي ده جاي موافق يوم ايه، يعني يوم حد ولا اتنين ولا تلات، فبحوله لتكست. وعشان اعمل كده بستخدم فانكشن اسمها text، بقول له الفاليو بتاعتي اللي هو التاريخ، وبعمل فورمات تكست. وعشان انا عايز يوم، فالفورمات بتاعي بفتح speech marks وبختار 4Ds، 4 دي، هو ده الفورمات بتاع اليوم، وبقفل براكت. كتب لي Wednesday. لو انا كتبت 3 Ds بس بيحط لي الابريفيشن بتاع Wednesday ويكتب لي WED بس. طيب المانث، لو انا عايز اعرف ده شهر ايه، عايزه يكتب لي ان ده سبتمبر، نفس الحكاية، بقول له تكست، بختار التاريخ، وبدل الدي بكتب ام، دي فور داي وام فور مانث. وبرضه نفس القصة، لو شلت ام وخليتهم 3 بس بيكتب لي الشهر مختصر. السنة يعني هو مش عارف يحولها لتكست، يعني لو انت قلت له تكست واخترت ده وحطيت له 4 وايز مثلا، هو مش هيعمل اي حاجة، هو هيكتب لك برضو 2017، بس الفرق ان هي بدل ما هي بقت رقم هي بقت تكست. الرقم زي ما انتوا شايفين بيبقى جاي ناحية على يمين السل، التكست بيبقى جاي على شمال السل. طيب لو انت، تعالى نفترض مثلا انت الداتا سيت جاتلك مش جايلك فيها التاريخ بس، جايلك اليوم منفصل والشهر منفصل والسنة منفصلة، وانت عايز تجمعهم مع بعض، فهتعمل ايه؟ فدي في فانكشن هنا اسمها date، دي بتخليك تجمع الحاجات دي كلها مع بعض. شايف بتقولك هنا حط لي السنة وبعدين الشهر وبعدين اليوم، فانا عندي دي السنة وبعدين عندي ده الشهر وبعدين عندي ده اليوم، وبقفل براكت، فكتب لي التاريخ. طيب في حاجة مهمة قوي عايزكم تبقوا، كونسبت مهمة لازم تبقوا انتوا فاهمينها. يعني زي ما قلت لكم، هو اكسل بيتعامل مع ارقام وتكست بس، فهو بالنسبة له التاريخ ده عبارة عن رقم، عبارة عن سيريال نمبر. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا لو جيت حولته بدل ما هو
كان ديت حولته نمبر هنا فكتب لي 42991. يعني ايه الكلام ده؟ تعالوا مثلا نشوف لو كتبت 1 هنا وجيت حولت الواحد ده لشور ديت، فهو حولهولي لتاريخ ايه؟ 1/1/1900. فده معناه ان ده التاريخ ده 1 يناير سنة 1900 ده أول تاريخ الإكسل بيفهمه أو بيعرفه، وإن 13 سبتمبر 2017 اللي هو التاريخ اللي أنا حطيته هنا ده جه بعد 42990 يوم من أول تاريخ. فالكونسبت دي إن أنا أبقى عارف إن ده عبارة عن سيريال نمبر، هي دي اللي بتخليني أقدر أعمل أي عملية حسابية أنا عايزها على التواريخ. تعالوا نشوف الكلام ده معناه ايه. يعني انا النهاردة ده التاريخ بتاعي، وعندي تاريخ تاني مثلا هحط وليكن 31 ديسمبر 2017، وعايز اعرف في فرق كام يوم بين التاريخين دول. فعشان اعرف الفرق هعمل عملية طرح عادية جدا، ان انا اطرح من 31 ديسمبر اطرح 13 سبتمبر. فقال لي والله ان دول في فرق 109 يوم. هو عارف منين؟ لان زي ما قلت لكم ان دي ارقام، دي سيريال نمبرز، فهو من 43100 طرح 42991 فاداله 109. فانا بالنسبه لي خلاص التواريخ بقت ارقام واقدر اعمل عليهم اي عمليه حسابيه. طب انا عرفت دلوقتي ان انا في فرق 109 يوم. طب تعالوا نفترض انا عايز اعرف فرق ايام العمل، يعني الفرق بين التاريخين دول كام يوم عمل. هو ال109 يوم دول including الويك اندز. طب انا عايز اعرف من غير الويك اندز كام يوم. ففي فانكشن رائعة اسمها نتورك دايز. ففي نتورك دايز وفي نتورك دايز انترناشونال. احنا بنختار الانترناشونال. لو انا خدت دي وعملت عليها دبل كليك هو بيكملها لي اوتوماتيك، وهقول لكم انا ليه اخترت الانترناشونال مش العادية. فاول حاجة بختارها هو الستار ديت، فانا ده التاريخ بتاعي. تاني حاجة الاند ديت، ده النهاية. وبعدين بختار الويك اند. فعندي فرايتي كبيرة جدا من الويك اندز. الويك اند بتاعتك سبت وحد، ولا حد واثنين، ولا جمعة وسبت، ولا يوم واحد بس. فانا مثلا هختار ان احنا في مصر عندنا الاجازة بتبقى جمعة وسبت، دي محطوطة رقم 7، لو عملت دبل كليك هو بيكتب لي 7. واخر ارجيومنت في الفانكشن هي هوليدايز، بس دي برضو هسيبها على جنبه وهوريها لكم بعدين. بقفل براكت. فقال لي الفرق بين التاريخين دول 78 يوم من غير الويك اندز، يعني شال الويك اندز. طب ايه الفرق بقى بين دي وبين النتورك دايز العادية؟ لو انا اخترت النتورك دايز العادية مش بلاقيه حاطط لي الارجيومنت بتاعت الويك اندز. فده لان هو بياخد الستاندرد بتاع امريكا اللي هو سبت وحد. لكن في الانترناشنال هو عشان عارف ان مش كل البلاد اللي في العالم الاجازات بتاعتها سبت وحد زي امريكا، فحط لك كل ال possible combinations اللي ممكن تبقى موجودة. طيب ايه الهوليدايز دي بقى؟ احنا لما كتبنا network days كان اخر argument ده بيقول لك الهوليدايز، فده معناه ان هو ممكن يجيب لك الفرق بين التاريخين ويشيل لك الويك اندز ويشيل لك الاجازات الرسمية. طب تعالوا نحط اجازات رسمية. مثلا احنا في 2017 ايه الاجازات اللي فاضله لنا؟ عندنا في 21 سبتمبر ده تقريبا السنة الهجرية، وبعدين في عندنا 6 اكتوبر، بحط الشهر الاول وبعدين اليوم، وبعدين عندنا المولد النبوي تقريبا 11 ديسمبر، وبعدين في الكريسماس. فهاجي اقول له هات لي الفرق بين التاريخين دول، بين التاريخ ده وبين التاريخ ده، والويك اندز بتاعتي برضو جمعة وسبت، ودي الاجازات الرسمية بتاعتي. بختار الرينج بتاع الاجازات، ممكن تبقى حاططها في شيت تاني، ممكن تبقى حاططها في نفس الشيت، اي حاجة. فقال لي 75 يوم.
75 يوم من غير ويك اندز ومن غير اجازات رسمية. طب هتقولي ازاي اذا هما كانوا 78 يوم والمفروض ان انا شلت 4 ايام، فالمفروض تبقى دي 74 مش 75. تعالوا نشوف ليه. تعالوا نستخدم التكست فانكشن بتاعتنا عشان نشوف اليوم ده هيجي موافق يوم ايه. فده هيجي يوم خميس، هندراج عشان يجيبوا على نفس فعندي يوم جمعة هنا 6 اكتوبر هيبقى موافق يوم جمعة. فهي الفانكشن is smart enough ان هي ما تحسبش اليوم 6 اكتوبر ده مرتين، لان هو جه يوم جمعة فهو اوريدي شاله في الارجيومنت بتاعت الويك اند، وبعدين لما لقاه في الاجازات الرسمية فما شالوش تاني، هو خلاص هو شال كده يوم الجمعة فما شالوش تاني. اخر حاجة عايز اقولها لكم الجمع على التواريخ. لو انا عايز اشوف التاريخ ده بعد 30 يوم هيبقى موافق ايه، بعد 30 يوم بالظبط هيبقى موافق 13 اكتوبر. طب لو انا عايزه يقول لي بعد 30 يوم عمل، فلنفترض مثلا انت في مصلحة حكومية وقالوا لك المصلحة دي هتخلص بعد 30 يوم عمل، فبعد 30 يوم عمل مش يعني 13 اكتوبر، انت محتاج تشيل الاجازات الرسمية ومحتاج تشيل الويك اندز. ففي فانكشن تانية اسمها work day. فبرضو عندنا work day international، احنا برضو هناخد الانترناشنال علشان نختار الويك اندز بتوعنا. ده الستار ديت، بتقوله الستار ديت بتاعك ايه، وبعدين بتقوله عدد الايام اللي انت عايز تحسبها. فانا عايز اعد 30 يوم بعد الورك داي ده، بعدين بختار الويك اند. فهنفترض مثلا دي مصلحة حكومية فبياخدوا اجازة الجمعة بس، فهحط 16 واختار الاجازات الرسمية بتاعتي. ف30 يوم عمل بعد 13 سبتمبر هيبقى 19 اكتوبر. ودي كانت اخر حاجة. شكرا ونشوفكم على خير المرة الجاية ان شاء الله. سلام.